النهاردة هنلخص مسلسل جميل اتعمل السنة اللي فاتت وهو مسلسل العيلة دي، بطولة وفاء عامر ومحمد ثروت ونجوم تانية كتير. من المسلسلات الكوميدية الجميلة اللي فعلا هتضحك من قلبك مع نجم الكوميديا في العصر ده وهو محمد ثروت. المسلسل اللي بتبدأ أحداثه مع دمرتاش محمد ثروت واللي بيكون راجع من فيتنام وبيرجع لأخته وبيقعد عندها عشان هو لسه جاي وما عندوش مكان يقعد فيه. ودلال وفاء عامر هي أخته وعندها 5 عيال، هشام الكبير واللي بيشتغل في التسويق العقاري ومتجوز ياسمين وعندهم طفل صغير، وداود الدكتور الصيدلي واللي بيحب بنت بس هي مش من مستواهم، هي في ليفل اعلى شويه، ودعاء اللي شغاله في كول سنتر واللي نفسها تتجوز النهارده قبل بكره بس لسه النصيب ما جالهاش، وملك البنت العسوله اللي نفسها تشتغل في التمثيل زي جدتها اللي من ناحيه ابوها دهب واللي عايشه معاهم في نفس البيت. وبيجي دمرداش من السفر والمفروض بيكون محمل هدايا لولاد اخته قد ايه هم مستنيينه يفتح الشنطه اللي جايبها معاه، وكل واحد مستني هديته وبيفتح الشنطة وبتكون مليانة رملة لعلاج الروماتيزم، وكانت فعلا هدية قيمة جايبها معاه من فيتنام. وبيوصل دبدار من السعودية وهو أبو العيال والمفروض راجع أجازة وراجع تاني، بس وصوله المرة دي كانت غريبة، بيبتدي يغير من روتين العيلة اللي هما مش متعودين عليه ومش متعودين على وجوده في حياته، لأنه دايما مسافر بيشتغل بره ويا دوبك بيشوفوه أو بيتعاملوا معاه بس لما يجي في الأجازات، وبيبتدي يتعصب عليهم وعلى تصرفاتهم اللي مش عاجباه، وولاده بيتخانقوا من الموضوع ده وبيشتكوا مامتهم وهي بتحاول تهديهم وتقول لهم استحملوا هو كام يوم وهيمشي. بس المفاجأة انه مش راجع تاني وانه قرر يقعد معاهم على طول، ده بسبب انه عمل عملية قلب مفتوح وكان نفسه لو جراله حاجة يكون في وسط اهله وعياله وما يموتش وهو في الغربة لوحده. وبيبقى في مشاكل ما بين هشام ومراته وده بسبب ان اهله كلهم دايما بيكلموه في اي مشكلة وفي اي حاجة باعتبار يعني انه كان زي ابوهم في عدم وجود ابوهم وهو مسافر لانه اخوهم الكبير. ومشاكل تانية من ناحية مرتبه مش كفاية قوي عشان يجيب طلبات كتيرة لابنه، وخصوصا ان عيلة مامته غنية وفي مستوى تاني. يوم بقى اخوه داوود ميتعلمش من الدرس ده ويروح برضه يحب واحدة من مستوى اعلى منه، ولما يروح يخطبها ابوه يهزقهم ويطلب طلبات تعجيزية وبياخدوا على قفاهم ويروحوا. اما دعاء فتقع في حب طارق العميل اللي بيكلمها عشان حد يجي يصلح له الغسالة، فبتحاول توقعه في حبها وفعلا بتروح للدجال عشان يعمل لها عمل وتحاول تصطاده وفعلا بتصطاده. بس تقريبا طارق دخل العلاقة دي بمجهوده، خلاها تشغله في الشركة وخد فلوس من كل الموظفين على اساس يديهم تنمية بشرية، وضحك على دعاء وقال لها انه معهوش فلوس وانها لازم تساعده لو عايزة تتجوزه، وفعلا بتستلف فلوس وبتحاول تجمع فلوس الشبكة وبتجمع مبلغ محترم. وبيجي طارق يخطبها ويحددوا ميعاد كتب الكتاب وبياخد طارق الفلوس وهوبا فص ملح وداب، وما بيجيش كتب الكتاب وطلع نصاب في الاخر وبتنكسر اكتر دعاء وبتتقهر. وملك اللي بتحاول تمثل بتروح تعمل اعلانات مع واد شهم انقذها لما كانت هتروح شقة مشبوهة وحذرها قبل ما البوليس يطب على الشقة اللي كانت فاكراها مكتب للكاستنج. وملك محتارة تحب الواد ده ولا ابن خالتها اللي قالها بحبك وانه عايزها بس هو ما عندوش طموح قوي وما بيشتغلش لان ابوه مليونير بالفعل وبيشتغل في بيع الالعاب وما بيحبش شغل ابوه ومش عارف هو عايز ايه. وديش اخوه الصغير اللي في الثانويه ده غلبان وكان كمالة عدد واتهرق ضرب من خاله محمد ثروت عمال على بطال طول المسلسل. اما خاله محمد ثروت الكوميديا كلها اللي في المسلسل اللي طول المسلسل مفهمهم انه معاه ملايين الملايين وهتيجي من فيتنام بس التحويل اتاخر، وبيعرف الناس كلها انه ملياردير بس في الاخر بلح ولا ملياردير ولا حاجه، كان شغال بواب في فيتنام والفلوس اللي جت من فيتنام كانت حوالي 7000 جنيه بس. بيعمل حركه ذكيه في اخر المسلسل لما البنت اللي كانت شغاله مع جوز اخته وخدت منهم المحل والفلل وكل حاجه اقنعها انه غني وانه بيحبها وهيشتري منها كل حاجه عشان يذل اخته الغنيه التانيه وجوزها. فعلا بيضحك عليها ويديلها فلوس مزورة ويرجع كل حاجة تاني لاخته. اما دلال الام فدي حكايتها حكاية، انا شغالة شغلانة حرجة جدا بتخلي اي حد طمعان فيها عشان يرسى عليه اي مناقصة بملايين، وبيكون معاها ناس بتاخد رشاوي بس هي طبعا مش بتاعت الكلام ده وبترفض كل الرشاوي وبتكون شديدة جدا، ولكن بغلطة بسيطة بيتبعت لها شنطة على البيت على اساس انه دليفري لطلبات تانية كانت طلبها بنتها وبتمضي من غير ما تاخد بالها، وبتخش تفتح الشنطة وبتتفاجئ بدولارات كتيرة جدا وبترضى بالامر الواقع انها مضت على ورقة ممكن توديها في داهية، وبتوافق على الرشوة وانها تكون مرتشية وتمشي الدنيا للحاجة اللي هم عايزينها. بس بنتفاجئ انها ابتدت تقعد مع شخص تاني ويجيب لها عربية وبيبان كأنه المنافس التاني للشخص اللي جاب لها الشنطة عشان يرسى عليه المناصب. بتفضل طول المسلسل خايفة على الشنطة وخايفة حد يشوف اللي فيها، بس في الاخر بيطلع ان الشخص التاني ده ظابط ومتفق معاها على كل حاجة عشان يوقعوا الناس الكبيرة دي، فعلا بيتقبض عليهم. وبتطلع دلال فعلا شريفة رغم الشك اللي كان محاوطها من اقرب الناس ليها بسبب خوفها على الشنطة طول الوقت.
وكل ما حد بيسألها فيها ايه الشنطة دي وبتاعت مين، كانت بتقول انها شنطة امانة وفيها اوراق مهمة، وده اللي خلى كل الناس تشك فيها. وبيخلص المسلسل في حفلة بتتعمل في البيت بمناسبة السنة الجديدة. المسلسل كوميدي عائلي جميل جدا، استمتعت بيه بصراحة. لو عجبك تلخيص المسلسل وعايز تشوف ملخصات لأفلام ومسلسلات تانية، دوس لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس.